ما اجمل هالخبريه. قد ايه صار لي مني سامع خبر حلو عن تشيلسي. لوكاكو يلا حبيبي فل، الله معك. هلا جايين انتر ياخذوك بعد شوي، انتبه على الطريق انت ورايح، ولو سمحت ما عادش فرجيني خلقتك من هون ورايح بتشيلسي. جيت على الفريق خربت الدنيا كلها، كنا بطل اوروبا هذاك الموسم، قمنا تحولنا بطل اوروبا من وراك. جيت على الفريق خربت الدنيا كلها بالتشكيله الهجومية من وراء المنظومة اللي بتلعبها انت. خلص الله معك وانتبه على الطريق انت ورايح. اما بالنسبة لك كبرشلونه فبدي اياك تودع الايام الحلوة اللي عشتها بالفوتوشوب انت عم تعمل ليفاندوسكي. والله كانت ايام حلوة كتير، بس هيدا الزلمة اللي قدامك هيدا حيكون ولدنا وليس ولدكم وولدك. الامكانيات المادية اللي عندك انسى، ما حتجيب ليفاندوسكي، نحن يلي حنخطفه منك. وسجل عندك كتاريخ ليفاندوسكي تشيلساوي لحتى نشوف منافسه بين هالاند وليفاندوسكي بالدوري الانجليزي. Bye bye ليفاندوسكي، au revoir لو برشا لو برشا، ويلا على اللوبي لبرا ولك. Знаю, считать потери, суммы нули погибают на сцене.